فوالا. خاوتي اللي ثاني عنده مشكل في البيرياج قال لك كي نغلق بالبيبان يتغلقوا له كاع غير خوتي الشوفور ما تغلقلوش. خاوتي دعمونا بالبارطاج، نخدموا لي مونتيكلاز فيريا سونتراليزي فاتح. وشكرا والسلام عليكم. يعطيك الصحة يا سيدي. هاي والله ورينا انا كيما البلدية. هاي دخلت على البلدية. نعم. لا الطوموبيل. ايوا هاي سي بونات. اخر كلمة. اخر كلمة خاوتي، تحية فلسطين وتحية للمقاومة ان شاء الله تنتصر. السلام عليكم.